الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منه ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يحملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم وأبناءهم وإخوانهم وعشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنه ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولن يقاتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء يودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء وبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسين ولا يزنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا يفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنه سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم البينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة
أذلة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق فصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو على فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولاد حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. الله أكبر. سمع الله لمن حميده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله أكبر. سمع الله لمن حميده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمي الكريم. اللهم لك الحمد حمدا دائما ولك الشكر شكرا دائما. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك، ولك الحمد حمدا لا يريد قائله إلا رضاك. اللهم لك الحمد عند طرفة كل عين، ولك الحمد يا الله عند تنفس كل نفس. اللهم لك الحمد في أول كلامنا، ولك الحمد يا الله في أوسط كلامنا، ولك الحمد في آخر كلامنا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد كما تحب وترضى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عدد ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتبلغنا بها أقصى الغايات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد
ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. نستغفرك ربنا ونسألك التوبة. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا غائبا إلا رددته ولا ولدا إلا أصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا وقنا واصرف عنا شر ما قضيت لنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا في هذا الشهر المبارك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. हम आपका शुक्र अदा करते हैं रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन. हम आपका शुक्र अदा करते हैं या रहमान राहिमीन. हर हर नेमत पर आपका शुक्र अदा करते हैं या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन. अगर हम हमारी पूरी ज़िंदगी या रहमान राहिमीन सजदे में गुजार दे रहमान राहिम फिर भी आपका शुक्र हकीकत में अदा नहीं कर सकते. या रहमान राहिमीन आपके या रहमान राहिम पर बहुत सारी नेमतें हैं. या रहमान राहिमीन आपने हमें आँखें दी. या रहमान राहिमीन आपने हमें ज़ुबान दी. या रहमान राहिमीन हाथ दिए पाँव दिए. या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन आपने हमें मुसलमान बनाया. या रहमान राहिमीन ये खुद इस्लाम इतनी बड़ी दौलत है. या रहमान राहिमीन के या रहमान राहिमीन हम उसका हरगिज़ शुक्र अदा नहीं कर सकते. या रहमान राहिमीन उससे बढ़कर फिर आपने हमें आपके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती में से बनाया. या रहमान राहिमीन पिछले अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम भी तमन्ना करते थे कि वो भी आपकी उम्मत में से बन जाए. या रहमान राहिमीन आपने बगैर मांगे हमें अता किया. या रहमान राहिमीन आपके हर सांस पर शुक्र एहसान. या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन हर घोट पानी पर आपका शुक्र मौला. या रहमान राहिमीन हर रुक में खाने पर आपका शुक्र है अल्लाह. या रहमान राहिमीन आपने हमें बहुत कुछ नवाजा. या रहमान राहिमीन बहुत कुछ अता किया. या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन या रहमान राहिमीन. लेकिन हकीकत ये है कि हम सिर्फ ज़ुबान से शुक्र अदा कर रहे हैं. या रहमान राहिमीन अगर हम अपनी ज़िंदगी का जायज़ा ले या रहमान राहिमीन आपकी ताअत और या रहमान राहिमीन आपकी इताअत और फरमा बरदारी या रहमान राहिमीन बहुत कम है. या रहमान राहिमीन ज़्यादातर या रहमान राहिमीन नाफरमानियाँ ही नाफरमानियाँ है. या रहमान राहिमीन हमारी ज़िंदगी गुनाहों में डूबी हुई है. या रहमान राहिमीन हमारा हर दिन गुनाह में लपट है. या रहमान राहिमीन हमारी हर घड़ी या रहमान राहिमीन आपकी नाफरमानी में हम या रहमान राहिमीन गुजारते हैं. या रहमान राहिमीन यही आंखें जो आपने हमें अच्छी अच्छी चीज़ें देखने के लिए या रहमान राहिमीन दी. या रहमान राहिमीन जिससे हम अपने वालिदैन को देखें और हज उम्रा का सवाब ले. या रहमान राहिमीन हम कुरान को देखें. या रहमान राहिमीन बगैर इसके हम गंदी चीज़ें देखते हैं. या रहमान राहिमीन
پھر بھی آپ ہمیں نابینا نہیں کرتے. اے ارحم الراحمین انہی کانوں کے ذریعے اے ارحم بجائے قرآن سننے کے, بجائے حدیث سننے کے, بجائے اچھی اچھی باتیں سننے کے اے ارحم الراحمین فحش باتیں سنتے ہیں. اے ارحم الراحمین غیبت سنتے ہیں, بہتان سنتے ہیں, موسیقی سنتے ہیں. اے ارحم الراحمین پھر بھی آپ اے ارحم الراحمین ہمیں بہرا نہیں کرتے. اے ارحم الراحمین یہ زبان جو آپ نے اپنے ذکر کے لیے دی, اے ارحم الراحمین یہ زبان جو آپ نے تلاوت قرآن کے لیے دی, اے ارحم الراحمین جو آپ نے حمد و ثنا کے لیے دی, اے ارحم الراحمین جو آپ نے دعا کے لیے دی, اسی زبان سے اے ارحم الراحمین ہم کیا کچھ بکتے ہیں. اے ارحم الراحمین ایسی باتیں بکتے ہیں کہ اے ارحم الراحمین شرم آتی ہے سوچ کر, اے ارحم الراحمین شرم آتی ہے سوچ کر, لیکن پھر بھی آپ ہمیں گنگا نہیں کرتے. اے ارحم الراحمین کتنے کریم ہیں آپ, اے ارحم الراحمین کتنے کریم ہیں, اے ارحم الراحمین کتنے کریم ہیں. اے ارحم الراحمین اس وقت جو ہم آپ کے دربار پہ حاضر ہوئے ہیں, اے ارحم الراحمین اسی شان کریمی کہ اے ارحم الراحمین امید لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں. کریم اسی کو کہتے ہیں جو بغیر استحقاق کے عطا کرتا ہے. اے ارحم الراحمین ہم مستحق نہیں, ہم اقرار کرتے ہیں مستحق نہیں ہے. اے ارحم الراحمین ہماری زندگیاں گزر چکی ہے, اے ارحم الراحمین کئی سال گزر چکے ہیں, لیکن غور کرتے ہیں تو ہمارے پاس کوئی ایک ایسا عمل بھی نہیں ہے جو آپ کے دربار میں پیش کر سکے. مولا کچھ بھی نہیں ہے مولا, بالکل خالی ہے, تہی دامن ہے مولا, کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے مولا, بالکل خالی ہے. ہماری نمازیں دیکھتے ہیں تو بالکل کوری ہے. اے ارحم الراحمین روزے دیکھتے ہیں تو اس میں بھی اے ارحم الراحمین معصیت ملی ہوئی ہے. اے ارحم الراحمین تلاوت کو دیکھتے ہیں اے ارحم الراحمین تو وہ بھی کما حق کہو نہیں ہوتی. اے ارحم الراحمین ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین اگر آپ کا حکم نہ ہوتا, اگر آپ کے پیارے حبیب نے ہمیں امید نہ دلاتی تو کبھی ہمت نہ ہوتی, کبھی یہ ہاتھ نہ اٹھتے. اے ارحم الراحمین کبھی آپ سے مانگنے کی اے ارحم الراحمین ہمت نہ ہوتی, لیکن آپ ہی کا حکم ہے کہ مانگو میں قبول کروں گا. اے ارحم الراحمین اسی لیے ہم مانگ رہے ہیں مولا, آپ کی مغفرت مانگتے ہیں, ہم سب کو معاف فرما دے, معاف فرما دے مولا, معاف فرما دے. اے ارحم الراحمین معاف فرما دے. اے ارحم الراحمین بہت مرتبہ ہم نے توبہ کی ہے, لیکن اے ارحم الراحمین اس وقت ہم ٹھان لے اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین اس وقت ہم نے ٹھان لیا ہے کہ کبھی گناہ نہیں کریں گے, کبھی معصیت نہیں کریں گے. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین اگر رمضان کا مہینہ گزر چکا اور ہماری مغفرت نہیں ہے, اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین جبریل نے ایسے آدمی پر لعنت کی ہے, آپ کے پیارے حبیب نے اے ارحم الراحمین اس پر آمین کہا ہے. اے ارحم الراحمین اس کے ہلاکت میں کیا تردد ہو سکتا ہے. اے ارحم الراحمین ہمیں ہلاکت سے بچائیو, اے ارحم الراحمین ہلاکت سے بچائیو, اے ارحم الراحمین ہلاکت سے بچائیو, اور ہم سب کی مغفرت فرما. اے ارحم الراحمین مغفرت فرما, مغفرت فرما, مغفرت فرما. اے ارحم الراحمین چھپ چھپ کر ہم گناہ کرتے ہیں. اے ارحم الراحمین آپ نے ستاری کا پردہ ڈال رکھا ہے مولا. اے ارحم الراحمین یہ ستاری کا پردہ کبھی نہ کھلنا مولا, اے ارحم الراحمین کبھی نہ کھولنا مولا, اے ارحم الراحمین کبھی نہ کھولنا. اے ارحم الراحمین اتنے گناہ کیے کہ اے ارحم الراحمین لوگ ہمیں سلام بھی نہ کہے. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین والدین ہمیں بیٹا بھی نہ کہے. اے ارحم الراحمین بھائی ہمیں بھائی نہ کہے. اے ارحم الراحمین ہمارے شاگرد ہمیں استاد نہ کہے. اے ارحم الراحمین بہت گندے ہیں مولا, بہت گندے ہیں, یہ آپ کا پردہ ڈالا ہوا ہے. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین نہ دنیا میں رسوا کرنا نہ آخرت میں رسوا کرنا. اے ارحم الراحمین نہ دنیا میں ہمیں رسوا کرنا نہ آخرت میں ہمیں رسوا کرنا. اے ارحم الراحمین ہمیں اپنے اے ارحم الراحمین ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو منہ دکھانے کے قابل بنانا. اے ارحم الراحمین ایسا نہ ہو کہ ہم صف میں سے کھڑے ہو جائے اے ارحم الراحمین پانی پینے کے لیے, لیکن اے ارحم الراحمین وہاں سے فرشتے ہمیں اٹھا کر پھینک دے کہ یہ آپ کی امتی میں سے نہیں ہے, آپ کو معلوم نہیں کہ انہوں نے کیا کیا تھا, وہ تو نام کی امتی ہے, کام کے تو نہیں ہے. اے ارحم الراحمین ہمیں کام کے بنا دے مولا, کام کے بنا دے مولا, کام کے بنا دے. اس وقت اے ارحم الراحمین یہ امت سسک رہی ہے, تڑپ رہی ہے, خون بہ رہا ہے. اے ارحم الراحمین پانی سے زیادہ سستا اے ارحم الراحمین ہماری اس امت کا خون ہو گیا ہے. ہر طرف سے اے ارحم الراحمین ظلم ڈھایا جا رہا ہے. اے ارحم الراحمین بچے یتیم ہو رہے ہیں. اے ارحم الراحمین اولاد اے ارحم الراحمین یتیم ہو رہے ہیں. اے ارحم الراحمین
الراحمین اے ارحم الراحمین ہماری بچیوں کی عصمت لوٹی جا رہی ہے، اے ارحم الراحمین، اے ارحم الراحمین قتل عام ہو رہا ہے، اے ارحم الراحمین قتل عام ہو رہا ہے اور سب کہہ رہے ہیں کہ اے ارحم الراحمین اس دنیا میں مسئلہ انہی مسلمانوں کا ہے، اے ارحم الراحمین ہم تو آپ کو مانتے ہیں، آپ کی قدرت کو مانتے ہیں، اے ارحم الراحمین آپ وہی ہے جس نے بدر کے میدان میں ارحم الراحمین نصرت کی تھی، اے ارحم الراحمین آپ تو وہی ہے جس نے ارحم الراحمین فتح مکہ کے موقع پر نصرت کی تھی، اے ارحم الراحمین اس وقت بھی فتح نصرت کے دروازے کھول دیجئے، فتح نصرت کے دروازے کھول دیجئے، عزت نصیب فرما، ذلت سے حفاظت فرما، اے ارحم الراحمین رمضان مبارک کو قبول فرما، اے ارحم الراحمین ہمارے حق میں مبارک بنا، اس میں جو کچھ اے ارحم الراحمین ٹوٹی بوٹی عبادت ہوئی ہے اسے قبول فرما، اے ارحم الراحمین کوتاہیوں کو معاف فرما، اے ارحم الراحمین اے اکرم الاکرمین، اے رحم الراحمین اس رمضان مبارک کو ہماری زندگی کا اے رحم الراحمین زندگیوں میں تبدیلی آنے کا ذریعہ بنا، اے رحم الراحمین ہم سب کو خیر و برکت نصیب فرما، اے رحم الراحمین ہم سب کی بار بار مغفرت فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، اے رحم الراحمین بیماروں کو مکمل شفا نصیب فرما، شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، ہمارے علاقے کے جو مسلمان بیمار ہے اے رحم الراحمین ان سب کو شفا نصیب فرما، پوری امت مسلمہ میں جو بیمار ہے اے رحم الراحمین ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما، اے رحم الراحمین، اے رحم الراحمین جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں اے رحم الراحمین انہیں نیک صالح جوڑا نصیب فرما، جن کی شادیوں میں ناچاکیاں ہے انہیں دور فرما، اے رحم الراحمین جن کے اولاد نہیں ہیں انہیں نیک صالح اولاد نصیب فرما، اے رحم الراحمین جو اولاد کی طرف سے پریشان ہیں اے رحم الراحمین انہیں آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما، اے رحم الراحمین ہر قسم کی خیر و برکت نصیب فرما، ہر قسم کی عافیت نصیب فرما، فضل و عنایت کا معاملہ فرما، اے رحم الراحمین حفظ و امان کا معاملہ فرما، اے رحم الراحمین ہر قسم کی اے رحم الراحمین بھلائی نصیب فرما، اے رحم الراحمین جو تلاوت ہو رہی ہے اسے قبول فرما، جو نمازیں ہو رہی ہیں اسے قبول فرما، اے رحم الراحمین جو روزے رکھ رہے ہیں اسے قبول فرما، اے رحم الراحمین جو صدقات خیرات کر رہے ہیں اسے قبول فرما، اے رحم الراحمین مسلمانان عالم کے حال پر رحم فرما، پریشانیوں کو دور فرما، آپس میں اتفاق نصیب فرما، اتحاد نصیب فرما، افتراق و انتشار کی فضا کو دور فرما، آپس میں خوب محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرما، شیر و شکر بنا دے، ایک و نیک بنا دے، اے رحم الراحمین سربراہ مسلمان امت کے رحم الراحمین نیک توفیق نصیب فرما، اے رحم الراحمین انہیں بھی نیک توفیق نصیب فرما، اے رحم الراحمین انہیں بھی نیک توفیق نصیب فرما، اے رحم ممالک اسلامیہ کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، مسجد اقصی کی حفاظت فرما، جو آپ کے راہ میں جد جہد کر رہے ہیں انہیں قبول فرما، اے رحم الراحمین جس طرح سے جس لائن سے رحم الراحمین دین کی خدمت ہو رہی ہے اے رحم الراحمین سب کو قبول فرما، اے رحم علماء کو قبول فرما، مدارس کو قبول فرما، مکاتب کو قبول فرما، خانقاہیں کو قبول فرما، اے رحم الراحمین مراکز کو قبول فرما، اے رحم جماعت جمعیتوں کو قبول فرما، اے رحم آپس میں محبت کے ساتھ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما، اخلاص نصیب فرما، اے رحم الراحمین اختصاص نصیب فرما، اے رحم الراحمین اے اکرم الاکرمین ان مبارک راتوں میں اے رحم الراحمین مبارک گھڑیوں میں اے رحم الراحمین ہم سب کی ہر تمنا کو پوری فرما، اے رحم الراحمین ہمیں ہر قسم کی بھلائی نصیب فرما، ہمیں ان مبارک گھڑیوں میں ان مبارک راتوں میں محروم نہ فرما، اے رحم الراحمین رمضان مبارک کی چند گھڑیاں رہ گئی ہے اے رحم الراحمین ان کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے رحم الراحمین جو گھڑیاں گزر چکی ہے اے رحم ان کی کوتاہیوں کو معاف فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اے رحم الراحمین ہمارے مدرسے کو اے رحم الراحمین قبول فرما، پائے تکمیل تک پہنچا دے، اے رحم الراحمین حسن ظاہر کے ساتھ حسن باطن بھی نصیب فرما، اے رحم الراحمین جو رکاوٹیں ہیں انہیں دور فرما، اے رحم الراحمین اے اکرم الاکرمین جو کام کر رہے ہیں جس طرح کام کر رہے ہیں معاونین ہیں اے رحم الراحمین سب کی خدمات کو قبول فرما، اے رحم الراحمین آپس میں خوب محبت کے ساتھ اے رحم الراحمین اس کام کو آگے بڑھانے کی توفیق نصیب فرما، اے رحم الراحمین جلد از جلد تکمیل تک پہنچا دے، اے رحم الراحمین جلد از جلد تکمیل تک پہنچا دے، اے رحم الراحمین اسباب کو بھی مہیا فرما، اے رحم الراحمین اسباب کو بھی مہیا فرما، اے رحم الراحمین غیب سے انتظام فرما، اے رحم الراحمین لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف متوجہ فرما، اے رحم الراحمین قلوب کو اس کی طرف متوجہ فرما، حفاظت دین اشاعت دین کا مرکز بنا، اے رحم الراحمین قسم کی بدعات خرافات سے اے رحم الراحمین ہماری اس مسجد مدرسے کو اے رحم الراحمین حفاظت فرما، ہر قسم کی اے رحم الراحمین بدعات سے خرافات سے تجدد پسندی سے اے رحم الراحمین حفاظت فرما، اے رحم الراحمین بزرگوں کے نہج پر چلنے کی اے رحم الراحمین انہی کی باتوں کو آگے بڑھانے کی توفیق نصیب فرما، اے رحم الراحمین جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے کو رہ گیا وہ بھی عطا فرما، اے رحمان جنہوں نے ہمیں کہا ہے لکھا ہے جو ہم سے متوقع ہے جن کا ہم پر حق بنتا ہے
خصوصاً ہمارے والدین، اساتذہ، مشائخ، دوست، احباب، اے رحمن الرحیم سب کی تمام جائز مرادوں کو پوری فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نسألك ان تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا ورشدا. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا السلام علیکم. محترم حضرات، رمضان کے اب چند 2-3 دن باقی رہ گئے ہیں. ابھی تک جو آپ حضرات نے صدقہ خیرات جو بھی نکالے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماوے، اللہ اس کو نجات کا ذریعہ بناوے اور آپ کے مال کو پاک فرماوے اور آپ کے مال کی حفاظت فرماوے. لیکن آج اب جو ضرورت ہے وہ ہمیں ضرورت ہے. پہلے آپ نے ابھی تک جو ضرورت ہے پوری کی، الحمدللہ سب مدارس کی پوری کی، ریلیف فنڈ کی پوری کی. لیکن اب جو ضرورت ہے وہ ہمیں خود اپنی ضرورت ہے. اور جس مال کے اوپر زکات واجب ہوئی تھی اسی مال کے اندر سے آپ کو نکالنا ہے. جس مال کے اوپر زکات واجب ہوئی وہی مال اللہ کے راستے میں دینا ہے. قرآن کریم کے اندر کوئی سپارہ، کوئی پارہ ایسا خالی نہیں ہے جس کے اندر اللہ کے راستے کے اندر، مسجد آباد کرنے کے اندر، مدرسہ آباد کرنے کے اندر پیسے خرچ کرنے کی فضیلت نہ آئی ہو. قرآن کا کوئی سپارہ ایسا خالی نہیں ہے کہ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے کی فضیلت نہ آئی ہو. ایک ایک سپارے کے اندر اس کی فضیلت موجود ہے. ایک ایک سپارے کے اندر الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے رات کو پوشیدہ طور پر، داہنا ہاتھ دیتا ہے بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا، داہنا ہاتھ دیتا ہے بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا، یعنی اتنی چھپی طرح دیتا ہے کہ کسی کو پتہ نہیں چلتا. تو ان کے سرا وعلانیہ، تو ان کا کیا اجر ہے؟ فلہم اجرہم عند ربہم، ان کے لیے اللہ کے پاس اجر ہے. اور لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یعنی میدان محشر کے اندر جس وقت لوگ پریشان ہوں گے، نفسی کے عالم میں ہوں گے، تو یہ اللہ کے راستے کے اندر خرچ کرنے والے لوگ بالکل بے فکر ہوں گے. لا خوف، کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غمگینی نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ انہوں نے بھیج دیا ہے. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، جو کچھ تم آگے بھیجو گے وہ آپ وہاں پر پالو گے. کہاں پر؟ اللہ کے پاس. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، اور هو خیرا واعظم اجرا، اور وہ بہتر ہے اجر کے اعتبار سے. محترم دوستو، بزرگو، ہمیں اپنا مدرسہ آباد کرنا ہے اور اس کو بنانا ہے. آج آپ کو پورا یہ کھلا نہیں کہا جائے کہ لکھاؤ نہیں، وہاں پر کھڑے رہیں گے اور کسی کو یعنی بس آپ چپ چاپ کسی کو پتہ نہ چلے اس طریقے سے آپ دیتے جائیں، دل کھول کر کے آپ دیتے جائیں. صحابہ ہم جس طرح دنیاوی معاملات کے اندر ریس لگاتے ہیں کہ وہ بی ایم لایا تو میں بھی کیوں نہ بی ایم لاؤں، لاتے ہیں نہیں کہ وہ بی ایم لایا تو میں کیوں بی ایم نہ لاؤں، میں بھی اس کو دکھاؤں گا کہ میں بھی لا سکتا ہوں، ہے نہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین دین کے معاملے میں ریس لگاتے تھے. دین کے معاملے میں جس وقت غزوہ تبوک کے موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چندہ مانگا کہ پیسے کی ضرورت ہے، چندے کی ضرورت ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ گھر کا پورا سامان لے آئے، گھر کا پورا سامان. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا آدھا سامان رکھا اور آدھا لے کے آئے. میں آپ سے آدھا اور پورا نہیں مانگتا کہ بھائی آپ پورا گھر دے دو، نہیں، اتنا مجھے نہیں چاہیے. بس ہم اپنے مدرسے کو آباد کریں اور دل کھول کر کے جتنا ہو سکے حیثیت کے مطابق دیتے چلے جائیں. دیں
انشاءاللہ آپ کا دینا بیکار نہیں ہوگا. یہ جو قرآن شریف آپ سن رہے ہیں تراویح کے اندر، یہ ایک ایک حرف کا ثواب آپ اگر مدرسے میں پیسے دیے ہوں گے اس کا ثواب آپ کو ملے گا انشاءاللہ. اور جب تک مدرسہ قائم ہو رہے گا، بچے یہاں پر قرآن سناتے رہیں گے، آپ قبر کے اندر چلے جائیں گے لیکن آپ کے نامہ اعمال کے اندر چلتا رہے گا، چلتا رہے گا، چلتا رہے گا. گھروں پر سننے والی میری مائیں اور بہنیں، ہماری صحابیات بھی ایسی تھی کہ جو اللہ کے راستے کے اندر پیسے زیادہ سے زیادہ دینے والی تھی. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیسے مانگتے تھے تو صحابیات بھی بھیجتی تھی، صحابیات بھی بھیجتی تھی. حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ خامس، خلفۂ راشدین 4 ہے لیکن 5 ان کو کہا جائے خلیفہ کہا گیا. ان کی جس وقت شادی ہوئی، ان کے خسر بہت مالدار تھے، بہت مالدار تھے. ان کے یعنی فاطمہ ان کی عورت کا نام تھا. وہ سونا لے کر کے آئی تھی، کتنا سونا لے کر کے. تو عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ نے کیا کہا کہ اگر میرے ساتھ رہنا ہے تو یہ سونا میرے ساتھ نہیں رہے گا، اگر سونے کے ساتھ رہنا ہے تو اپنے گھر چلی جا. پورا کا پورا سونا جتنا لائی تھی بیت المال کے اندر جمع کرا دیا. یہ عورتوں کا جذبہ تھا، یہ عورتوں کا جذبہ تھا. تو ماں بہنوں سے بھی میں کہوں گا کہ اپنی بات یعنی جتنا ہو سکے یہ مدرسے کے اندر پہنچائیں، کسی کو پتہ نہ چلے اس طرح پہنچائیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا، ضرور دے گا انشاءاللہ. ایسے فضیلت اگر سنا جاؤ تو پوری رات نکل جائے، بہت پورا قرآن بھرا ہے، پورا حدیث بھری ہے فضیلت سنا لیکن بس ہم کو دل کے اندر بٹھانا ہے. حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی نافرمان قوم ہو اور عذاب کا فیصلہ فرما دے، عذاب اس جگہ کے اوپر عذاب کا فیصلہ فرما دے، لیکن 3 قسم کے آدمی اگر وہاں پر موجود ہو تو اللہ تعالیٰ اپنے عذاب والے فیصلے کو ہٹا لیتے ہیں، ٹال دیتے ہیں. اس کے اندر ایک یہ ہے کہ جو مسجد اور مدرسوں کو آباد کرنے والے لوگ اگر ہوتے ہیں وہاں پر تو اللہ تعالیٰ عذاب نہیں بھیجتے، عذاب ہٹا لیتے ہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے. اور سب سے بڑی فضیلت میں یہی کہوں گا کہ آپ تک قبر کے اندر چلے جائیں گے لیکن یہ مدرسے یا قرآن پڑھ کے جو سنائیں گے، قرآن پڑھیں گے اور جو اس کے عمل کریں گے، یہ پورا کا پورا ثواب ہمارے نامہ عمل میں آئے گا، آتا رہے گا، آتا رہے گا، آتا رہے گا. کتنا بڑا صدقہ جاریہ ہے. تو ہمت کر کے بھائی، کسی کو پتہ نہ چلے. آج میں کسی کو پتہ نہیں چلوں کہ کس نے کتنا دیا، بس اپنی طرف سے لکھوا دے جانا. لکھوائیں گے بھائی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ مجھے اور ہم تمام کو توفیق عطا فرماوے اور ماں بہنوں کو بھی خوب توفیق عطا فرماوے دینے کی. اب انشاءاللہ کل جمعہ کا دن ہے، 27واں روزہ ہے. شب قدر گزری ہو سکتا ہے، شب قدر ہو تو ابھی رات کو جتنا ہو سکے عبادت کر لے، پڑھ لے، صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھ لے اور جتنا ہو سکے عبادت کر لے. اور فجر کی نماز کے بعد کل میں بیان نہیں کروں گا، بیان کی قربانی بیان نہیں کروں گا، لیکن تمام کے تمام جتنے بھی فجر کے اندر آئے تمام کے تمام 10 منٹ کے لیے بیٹھ جائے اور درود شریف پڑھ کے جائیں. بیٹھیں گے بھائی؟ فجر میں درود شریف پڑھ کے جائیں کل انشاءاللہ. ہاں بالکل، کوئی صرف لکھوا دے، کہہ رہے کہ میں اتنا دوں گا بس، ضرور. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. Just I'd like to take 2 minutes, not too long inshallah, just to make the same 2 points which Maulana Mubarak just mentioned for the benefit of those people that don't understand the Urdu language. Firstly, that today's collection is for our madrasa, so it's very important that we try to assist as much as we can. I'd like to mention 2 hadiths. One, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says that Yaqul ibn Adam mali mali. Ibn Adam, he's always worried about his wealth and he's saying, this is my wealth, this is my wealth, I've got 100,000 in my bank, I've got 10,000 in my bank, I've got 6,000 in my bank, this is my money. So how long are you going to hold this money for? This is not your money. As in, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says that Ibn Adam says, this is my wealth, this is not your wealth. Hallaka ibn Adam hallaka ibn Adam illa ma akalta fa afnayta. Your wealth is that what you've eaten, أو لبست فأبليت, or what you've worn and it's become old and you're throwing it away, أو تصدقت فأمضيت, or which you give in charity and you've sent forth to Allah subhanahu wa ta'ala. That is your wealth, because when you die, then whatever wealth you have, that's not yours, that is your wealth of your inheritors. The wealth which will come with you is that wealth which you have sent forth over the wealth which you have already spent for yourself. So let us help in this our cause as much as we can. A second hadith I'll mention is the Prophet sallallahu alaihi wasallam says that إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث, that when an individual dies then his a'mal comes to an end, finished.
No, now if you in the grave, you can do it as many subhanallahs as you wish, but a person will get no reward. A person can pray as many salah and rakat of salah as he wishes, but he'll get no reward. Illa min salas, except for 3 things. The Prophet ﷺ says that even after a person passes away, even then he will still get a reward. Number 1, sadaqatun jariyah. A person does sadaqah jariyah. Sadaqah jariyah can be in different forms. Sadaqah jariyah can mean that a person digs a well and the people benefit from this well. A person, he builds a masjid and people come to the masjid and benefit from the masjid. A person builds a madrasa and people come to the madrasa and benefit from this madrasa. So sadaqatun jariyah is of different forms. Number 2, waladun salih yad'u lahu. A righteous child which a person leaves behind. A person leaves behind, and this righteous child, whatever good deeds he does, then this person will get the reward. And the third thing, ilmun allamahu, that any form of knowledge which he has propagated. Now the madrasa, alhamdulillah, comes under all 3 categories. Sadaqatun jariyah is also madrasa. Waladun salih yad'u lahu, this is also madrasa. And ilmun allamahu, this is also madrasa. All 3 categories, alhamdulillah, madrasa and masjid always come under this category. So secondly, we need to benefit as much as we can. And one incident which I like to finish off with, that my respected Shaykh Hafidahullah always mentions, that while giving his targheeb to do khidmat of deen, etc., he always says that his teacher, Zamana Islam al-Haq Sahab, rahmatullahi alayh, who used to be the Shaykh al-Hadith of Darul Bari, he passed away in Medina Munawwara on the 27th night of Ramadan. So he said to his students in the Bukhari class, that when you go out after you become farig and after you graduate, then make sure you do the khidmat of deen, and whatever thing you can do, make sure you do it. Don't think that only if I become Shaykh al-Hadith or only if I teach these books, then only I will do the khidmat of deen, whatever. And he says even if it means you have to teach the alif ba ta to an individual. And then he says, Hazrat Islam al-Haq Sahib rahmatullah says that me sitting here teaching you Bukhari Sharif, I only get the reward of Bukhari Sharif. But he says that teacher who taught you alif ba ta, he has got the reward of from that time all the way until now. Because had he not taught you alif ba ta, you will have not been able to pray Bukhari Sharif. So these madrasas, we shouldn't think them as insignificant. So here they will teach alif ba ta, and if we donate towards this cause, then inshallah we will get the reward for this. So let us spend in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. One other thing which I like to mention, which my respected Shaykh Hafidahullah says, that if a person does ibadat on the Laylatul Qadr, then it is obvious that a person will get the reward of spending the ibadat of more than 80 years of worship. So he says that even if a person, this can come upon any ibadat. So he says that if a person even spends £1 on the night of Laylatul Qadr, then he will get the reward of spending £1 for more than 80 years. You will get the reward of spending £1 for more than 80 years. So this could be Laylatul Qadr. Hafiz ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, he mentions, which somebody sent me today, he says that إذا وافقت ليلة الجمعة إحدى ليالي الوتر من أواخر من عشر الأواخر أحرى أن تكون هذه الليلة ليلة القدر. Allama ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala says that whenever the night of Friday coincides with one of the odd nights of the last 10 days, whenever the night of Friday, which is this night is the night of Friday, the Friday starts after Maghrib Salah. So whenever the night of Friday coincides with the night of the odd night of the last 10 days, then it is most probably that this night is Laylatul Qadr. So most probably means we should try to do as much ibadat as we can on this night. But because it's a probability and it's not with full conviction, then that doesn't mean we forego the 2 nights which are to remain as well. So let us engage in ibadat, let us worship Allah subhanahu wa ta'ala. We only have no more than 2 hours. We only have 2 hours to look after. Engage in ibadat. If we just make this sacrifice of one night, let us make our masjid abad. What will happen is that as soon as witr finishes, we have all this intention now that inshallah
inshallah today I'm going to pray, inshallah today I'm going to pray Salatul Tasbih, today I'm going to do this, today I'm going to do this, and then I will pray my Tahajjud Salah, and inshallah I will make sure I will do Ibadat. But then as soon as this Witr Salam will finish and Witr Salam will take place, we'll go outside, our friends will be there, we'll have a talk, we'll have a chinwag, and then next thing you know we'll go home, and then nas will come upon us, we'll get a bit lazy, and then before we know it, it'll be the time of Sahri. So before we leave the masjid, let us sit here and let us engage in ibadah. Let us engage in ibadah and let us do something that we can say that Alhamdulillah, this night, if it is Laylatul Qadr, then inshallah I have got the reward of 80 years of ibadah, inshallah. So inshallah, if we make our masjid abad, then inshallah we will have this environment, this mahol, atmosphere as well. We will benefit ourselves as well. And let us not forget our madrasa as well, making dua for this. And as it was mentioned in the presentation just prior to Ramadan, that we inshallah are going to purchase the Gurudwara as well. So approximately 250,000, if I recall correctly, 210,000 for the Gurudwara. So obviously that is a need as well. So let us donate as much as possible, inshallah, and let us at all times remember that Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi khaza'inus samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala holds the treasures. So we make dua to Allah subhanahu wa ta'ala for our own needs as well and for the needs of the whole Muslim ummah. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu jazaa. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله.